बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हजरात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल भी लाजमी दबाया करें ताकि फ़ौरन पता चल सके कौन सा वजीफ़ा आ चुका है और फिर बाद में आप लोग आराम से देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। أسعد الله مساءكم بالخيرات. 23 سنة مضت على وفاة والدي رحمه الله تعالى، و18 سنة مضت على وفاة والدتي رحمها الله تعالى. والسؤال هنا: كم مرة دعوت لوالديك بعد وفاتهما؟ أو كم مرة تدعو لوالديك في حياتهما وبعد وفاتهما؟ والحقيقة أن كثير من الناس يصيبه نسيان أو سهو بسبب ظروف الحياة، فلا يتذكر الدعاء لوالديه إلا في مناسبات معينة أو في ظروف معينة أو عند ذكرهما في مجلس معين. ولذلك قمت بتجربة جميلة وطبقتها على نفسي، أن أدعو لوالدي في سجودي في كل صلاة أصليها، الصلوات الخمس، السنن الرواتب، التراويح، القيام، أي صلاة أصليها أدعو لهما في السجود قائلا: رب اغفر لهما وارحمهما كما ربياني صغيرا. وقد حسبتها لوالدي في 23 سنة، وجدت أني قد دعوت له أكثر من 500,000 مرة. ولذلك يأتي الرجل يوم القيامة فيرى جبال من الحسنات، فيسأل ربه قائلا: يا ربي من أين لي هذا؟ فيقال له: بدعاء ولدك لك. فالله الله في الدعاء لوالدينا أحياء وأمواتا.